البنات الفرصة من ذهب، هاد الفرصة هادي ما كتعطاش لبزاف ديال الناس، حيت الناس ما مهتمينش بها. فهمتوا البنات؟ خدموا وديروا اللي في جهدكم وغادي توصلوا. هذا ال salaire ديالي غير من داري وغير من تليفوني، ما كنخرج ما كندخل، كنخدم من داري ومن تليفوني اونلاين. وليت مقاوله ذاتية. la carte اللي ما عمرني حلمت بها تكون عندي la carte guichet، ما كنعرفش انا كاع نجبد الفلوس. هاد ال salaire هذا البنات ما عمرني حلمت به غادي يكون عندي كل شهر، غادي نبقى نشدو. هاد ال salaire هذا ما عمرني حلمت به كل شهر غادي نبقى نشدو. عندنا البوسطه دابا كتعطي حتى 400 ولا 1000 ريالات. هاد ال salaire هذا البنات شفتوه، ها هو هذا، حيت درت المجهود وخدمت وسهرت وكافحت واخا ما قارياش ووصلت والحمد لله، ربي ما ضيعنيش. تنتوما خدموا وغادي توصلوا، خدموا وغادي توصلوا لهاد ال salaire وكثر من هاد ال salaire، وغادي توصلوا لبزاف ديال الحوايج. كاينين سفريات داخل المغرب وخارج المغرب، كاينين les cadeaux، كاينين العمرات، كاين ال salaire. اي وحده كتمنى هاد ال salaire هذا يكون ليها في بزطامها، يكون ليها في بزطامها، هاد ال salaire هذا يكون ليها في بزطامها، تخدم ودير ترويجات وتخدم ودير ترويجات باش توصل ليه. يلا البنات، مسيره موفقة.